ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ بصوا المفروض كنت اعمل سكتش او حاجه، فانا مش عارف عملت سكتش الفيديو ده ولا لا. الفيديو ده المفروض كنت اعمله عن بعد اعتزال ليج اوف ليجندز بثلاث شهور او 4 شهور ككونتنت، بس انا قررت اعمله بقى للجيمنج عموما، للالعاب عموما. ايه محتوى هذا الفيديو لو انت عاوز تقلبه بسرعه؟ يعني ان انا اتكلم عن ادمان الالعاب، هل ده صح هل ده غلط الكلام ده يعني. فبس اول حاجه لازم تعرف ان الالعاب اصلا ايه فكرتها قبل ما تتقلب بيزنس والشركات تعمل منها ملايين، والشركات تلاقي ان شركات بتعمل منها ملايين، فتقوم الشركات دي كمان عامله العاب عشان تعمل ملايين. وقبل ما نخش في القصه دي كلها، الالعاب كانت حاجه بسيطه خالص، حتى من قبل ما تكون على البي سي او هي اسمها ايه، مش عارف اسمها ايه بصراحه. اللعب يعني اللعب قبل ما يكون مثلا على حاجة إلكترونية، سواء بقى كونسول أو بي سي أو أي حاجة، اللعب عموما كان حاجة ترفيهية، يعني حاجة بتفرغ فيها همك، بتخلي إيه الدنيا خفيفة، اللي هو ايه اليوم يكون مثلا دمه تقيل فتقوم فاسس دماغك في حاجة. بعد كده بشكل غير طبيعي اتحولت الألعاب لأن هي تكون حاجة أساسية بدل ما تكون حاجة ترفيهية، وده بيخليها تفقد قيمتها. لأن الحقيقة يعني الألعاب معمولة عشان مجرد تلعبها في وقت فراغك، فانت لما تخلي الالعاب هي حاجة رئيسية او حاجة واخدة وقت كبير من حياتك، فهي كده فقدت قيمتها. تفهمني؟ يعني بمعنى اصح الالعاب بتكون بلا معنى لما بتتحول من انها مجرد مادة ترفيهية لانها تكون ادمان. طيب انا بقول لك ده بناء عن تجربة طبعا، يعني انا مش هقول لك كده ان انا مدعي الفضيلة وقاعد حياتي كلها ما بلعبش. انا حتى دلوقتي في الكلام ده انا مش بقول لك ما تلعبش، ولكن انا بقول لك ايه، بقول لك ما تدمنش الالعاب. ليه؟ لان في حاجات اهم في حياتك تعملها. يعني شوف حياتك انت عندك، يعني جيتا لايف لو قلتها في الفيديو بتاع اعتزال ليج، ولكن يعني فعلا جيتا لايف. يعني انت في حاجات عندك، وفي اسمها ايه، هي اسمها ايه يا ولا، في اولويات عندك، هي اسمها كده اولويات. اولوياتك ايه على حسب المرحله العمريه بتاعتك، مثلا لو دراسه، بعد كده لو عمل بيت، وهكذا. يعني انت مع كل وقت بتختلف اولوياتك، فما ينفعش تكون من اول اولوياتك دي الالعاب. انا مش عارف، انا الموضوع مش اقول لهم ايه. طيب بص، هو الموضوع فيه كلام كتير قوي، الموضوع مش حاضر في ذهني بشكل كويس، ممكن اقوله بقى بشكل عشوائي وخلاص. فيعني ادينا قاعدين مع بعض قعده حلوه، وانت سواء صايم او مش صايم دلوقتي، يعني انا مش عارف انت تشوف الفيديو امتى، قبل الفطار ولا بعد الفطار. بس في المجمل ان مؤخرا توجه البشر كلهم للترفيه، خصوصا ان الترفيه بقى حاجه علني. يعني بقى دلوقتي السوشيال ميديا مساعده ان انت تعرف فلان بيعمل ايه في حياته، بينبسط ازاي، وفلان يعني بيشير لك الحاجه دي. فانت دلوقتي بقيت يعني تلقائيا غصب عنك بتشوف مثلا مصطفى اللي هو انا بينبسط في حاجه انت مثلا مش قادر تحقق الحاجه دي او توصل لها، فانت بينك وبين نفسك حتى لو ده هيجي عليك عاوز تحقق الحاجه دي، فده ادى لايه، اولوياتك غصب عنك اتلخبطت. بقيت بتبص مثلا تلاقي ده بيلعب وشاري العاب معينه، بيلعب مثلا 24 ساعه لان هو مثلا كونتنت كريتور او هو ستريمر او ايا كان برو بلاير مثلا. فانت بتبقى متخيل ان ده يعني ده اسلوب حياه بتاعك انت كمان، وانت لازم تعمل كده عشان تنبسط. مع ان الحياه يعني هي مش مجرد ان انت تنبسط بالعاب، يعني في حاجات كتير قوي في الحياه تقدر تنبسط بيها. ونرجع نقول تاني ان الالعاب المفروض ماده ترفيهيه، مش معنى ان في ناس واخده الموضوع ده بيزنس يبقى انت كمان تهدر حياتك في امل ان انت يجيلك فرصه ان يبقى بيزنس بالنسبه لك ويدير ربح عليك وهكذا. يعني فده غلط كبير، خصوصا ان انا بلاحظ ان الناس بتبقى واخده الموضوع سيريس قوي لدرجه ان هو بيجي على حياته وبيجي على دراسته، فهو الموضوع بيبقى دمه تقيل، بيبقى دمه تقيل جدا. يعني اللي هو انا متخيل مثلا شاب في ثانوي، او مثلا شاب عليه شغل او ايا كان بيعمل ايه، فهو بيركن الحاجات دي ويزنق نفسه في امتحانات، او يزنق نفسه مثلا ويروح شغله متاخر، او يزنق نفسه في النوم، او يزنق نفسه ايا كان التفصيله اللي يزنق نفسه فيها عشان يقعد يلعب جيم او يقعد يلعب جيمين. مش ورث يعني، مش حاجة تستحق ان انت تعمل كده بصراحة. على الجانب الاخر مثلا ببص على شباب تانية، بس مش عرب. الموضوع ده للاسف يعني في فئات كتير قوي، بس هو الشباب التانية اللي مش عرب هم عارفين يستثمروا وقتهم. يعني هلعب، ولكن انا هلعب مثلا ساعتين عشان افك ضغط يومي، فانا هقدر استثمر وقتي في حاجة تانية انمي فيها نفسي. لان برضو التحجيم بتاع
لحظة بس أعدل نفسي. يعني الفكر عندنا شوية مضطرب، إن أنت كل استثمارك في إن أنت تنمي نفسك هو مجرد إن أنت تكون بتذاكر للجامعة أو بتذاكر مش عارف إيه أو الهري ده كله يعني. ولكن الاستثمار الحقيقي هو حاجة أنت بتتعلمها عشان المدى البعيد. يعني أنا خلصت مثلا مذاكرتي للجامعة جدلا إن أنا خلصتها، ففي حاجات تانية أذاكرها. يعني في حاجات تنمي شخصيتي تخليني أنا شخص قيم، لأن أنت بعد كده تكتشف إن أنت ضيعت وقت كبير. يعني خليني أضرب مثال مثلا بلعبة بتستهلك من يومك 4 ساعات، وده حد قليل جدا على فكرة، لأن في شباب بتقعد أكتر من كده. في شباب بتقعد بال 12 ساعة بتلعب. ولو مش مصدقني أو أنت مثلا شايف إن أنا بأفور في المواضيع، فأنت بص في السايبرات في كل حتة يا اسطى. بص أقول لك على حاجة، لو أنت مثلا أصلا بتلعب لعبة أونلاين، ابقى اقعد تابع حد من الفريندز اللي بيلعب معاك اللعبة دي، واقعد بص عليه في الوقت اللي هو بيكون بيلعب فيه اللعبة دي. بص مثلا لو أنت في ديسكورد، بص بقاله قد إيه بيلعب اللعبة دي، بيبقى ظاهر يعني هو بقاله مثلا ساعة ساعتين. هتلاقي في شباب بتوصل 10 12 ساعة قاعدة بتلعب ألعاب هي مش هتدر عليها ربح. نرجع اللي انا عايز اوصلك لايه في ده. في شباب هتقول لهم انت اتعلمت ايه من الالعاب، هيقول لك مثلا اتعلمت انجليزي. حلو، هل انا لو قعدت 5 سنين بلعب لعبه كل يوم 10 ساعات عشان اتعلم انجليزي بس، هل دي حاجه تستحق اصلا؟ ما هو برضه بالعقل، لو انا استثمرت وقت ده 6 شهور بس ساعتين يوميا ان انا باخد كورس انجليزي، بعد كده دخلت بمارس ان انا بنمي الانجليزي بتاعي مثلا مع ناس فورنرز اجانب، هل ده مش هيبقى احسن من ان انا بضيع وقتي؟ يعني فاهم قصدي؟ هو مش منطقي برضه. في واحد تاني يقول لك انا عايز ابقى برو بلاير. انت نسبك عامله ازاي؟ هل انت اصلا بتعرف تلعب فعلا، ولا انت بتقول كده دي حجه فارغه؟ واحد يقول لك انا بعمل محتوى. بتعمل محتوى؟ الفكرة ان انا بعمل محتوى، بس انا فاهم الموضوع ماشي ازاي. يعني لخبراتي يعني في هذا الموضوع، مش هقولك ان انا جامد وتنين مجنح، بس انا على الاقل بقالي 7 سنين، احنا في 2025، في صناعة محتوى. في ان انا من نوع الناس اللي بتراقب وتذاكر. يعني مثلا انا بشوف ناس بتعمل محتوى فانا بتعلم من اخطائهم، بشوف هما بيعملوا ايه. فانا بقالي 7 سنين بجانب شغلي اصلا اللي في مجال الجيمنج كفيديو اديتور، فانا عارف كم واحد فعليا بقى، مش هقول لك مثلا 100 وبينجح منهم واحد والكلام ده كله، فعليا مثلا عدوا قدامي اشتغلت معاهم او شفت لهم فيديوهات او والكلام ده من زمان قوي، مش الفتره دي بس، اللي هو اصلا الفتره دي السوق بيزيد فيه صانعين المحتوى والكلام ده كله. ببص بقى اشوف كام واحد مشي في الطريق وضيع وقته، كام واحد نجح. وعايز اقول لك نسب كام واحد نجح دي يعني تكاد تكون معدومة. مش احباط، ولكن واقعية. واقعية، عاوز تعمل كده انا ما عنديش مشكلة، بس ما تضيعش حياتك العملية، سواء دراسة سواء شغل. ان انت مثلا تقول انا هعمل شيفت كارير وابقى كونتنت كريتور كده مرة واحدة. ما تعملش كده، ما تعملش كده خالص يا اسطى. ده غلط يا اسطى. غلط. ما تعملش كده خالص. فسواء صناعة محتوى، سواء انت عايز تبقى برو بلاير، سواء يعني اي حاجة انت بتفكر فيها، فانت عارف وانا عارف يعني لو انت متابع اي حاجة ان ده نسبة قليلة. فانا الصح ايه؟ يعني انا بس انا مش يعني انا مش هعارضك في ان انت تمشي في الطريق ده، ولكن الصح ايه؟ ان انا لو انا عاوز احقق حاجة، فانا مثلا هعتبر ان ده مشروع. المشروع او اي مشروع بيبدأ بيكون بجانب حياتك العملية. بتضغط نفسك ما تخرجش مثلا، ما تضيعش وقت، ما تنزلش، ما تلعبش، ما تعملش في اطار ان الحاجة دي هتاخد من وقتك وهتعمل ستريس عليك بجانب شغلك بجانب المشروع اللي انت عايز تعمله. طيب المشروع دلوقتي ان هو هلعب، سواء صناعة محتوى، سواء هبقى برو بلاير، سواء ايا كان انا في دماغي عايز اعمل ايه، يبقى انت عارف ان انت تبقى في ستريس وهتستغنى عن حاجات انت بتحبها عشان الموضوع ده. تمام؟ لمدة قد ايه الله اعلم، بس المينيمم اقل شيء في اي مشروع اللي بنبدأ انه نحط عليه. يعني انا بشوح بايدي هنا بس انت مش شايف. يعني ايدي تحت. والانجل كده يعتبر هي احسن حاجة اصلا، فانا مش عارف. 6 شهور، انت محتاج 6 شهور من ضغط المشروع اللي انت بتجربه، اللي هو ايا كان في حالتك ايه بقى. وعلى فكره مش في الجيمنج بس، ده في العموم يعني، حتى المشاريع العاديه. 6 شهور هتكون بتعمل ده بجانب شغل انت بتعمله او بجانب دراسه انت بتعملها. 6 شهور تكون مقدم اقصى قوه او اقصى ايفورت، اللي هو كل المجهود اللي عندي انا بحطه في المشروع ده بجانب شغلي بجانب دراستي بايا كان. يعني بعمل ايه بجانب المشروع ده؟ وحياتي طبعا العاديه. يعني احاول بقدر المستطاع، مع اني اشك، بس احاول بقدر المستطاع ان انا مثلا يكون نومي كويس، يكون اكلي كويس، يكون الدنيا دي كلها، تكون قعدتي كويسه. مثلا لو انا هلعب تكون قعدتي كويسه، اهتم بصحتي شويه. ما ينفعش اجي على صحتي، ما ينفعش اجي على اي حاجه تحت بند ان انا بجرب. اصل هو في الاول وفي الاخر كون انت بتحاول تكون برو بلاير، كون انت بتحاول تكون صانع محتوى، كون انت بتحاول تعمل اي حاجه في المجال بتاع الجيمنج ده، فده بيكون محاوله
تجربة، يعني وارد تكون ناجحة، وارد تكون فاشلة، يعني نسبة 50-50. فانت عايز تعمل كده، انا مش بعرضك، بس انا بقول لك بنور لك يعني لمبة كده في دماغك انت ممكن ما تكونش واخد بالك منها. لازم تكون بتعمل ده بجانب حياتك. تمام؟ ده بالنسبة للشخص اللي هو بيحاول يكون عملي، او بيحاول يكون يعني بيحاول يجيب فلوس، او بيحاول يعمل مشروع في الموضوع بتاع الجيمنج ده، وهو فيه يعني فيه ربح وكل حاجة، بس لو انت قدرت تكمل يعني. بالنسبة بقى للشخص اللي ضاربها صارمة وبيقول لك انا بهفن او انا بنبسط، انا عندي حياتي، مبسوط في حياتي ولسه ما علياش مسؤوليات والكلام ده كله، عايز اقول لك اصلا انت هتندم ندم كبير قوي. خصوصا اسمها ايه يعني، انا عايز اجيبها بشكل كويس عشان ما اجرحش مشاعرك، بس مش هعرف اجيبها بشكل كويس. اسكيب الحته دي يا اسطى، لو انت مشاعرك رهيفه يعني، انت هتفشل يا اسطى، يعني انا اسف بس انت هتفشل يا اسطى. كون ان انت مش عارف تمانج نفسك من عمر او من سن صغير، حاجات بديهيات يعني. كده كده احنا واحنا صغيرين كنا عارفين ان الالعاب دي يعني حاجه جانبيه مش حاجه اساسيه، وحتى لما كنا بنعملها كنا عارفين ان هي غلط. تمام؟ كون انت مش عارف تمانج نفسك في حاجه زي كده ومدمنها لدرجه ان انت تيجي على حياتك سواء دينيا سواء عمليا، فده مصيبه. يا عم كفايه بقى، ارحمني، عايز اتكلم مع الناس. فده مصيبه يا اسطى. ليه؟ اول حاجه موضوع الجيمنج ده بيخليك عايش في عالم افتراضي، بيخليك عايش في عالم مش حقيقي، في عالم لو انت فقت منه هتبص حواليك هتلاقي فلان عمل كذا، هتلاقي فلان تاني عمل كذا، هتلاقي نفسك كنت في سباق وانت مش حاسس، وكل الناس اللي حواليك سبقوك وانت لسه واقف ورا. ممكن حتى ما تكونش في الجزء بتاع الصفر، انت ممكن تكون ورا الصفر. هقول لك ليه. التعلم هو ده مش خارج الموضوع، ده في الموضوع برضه، عشان يعني انا هقوله فانا حاسس ان هو ممكن يبقى خارج الموضوع، لكن هو في الموضوع. لان انت في اي حاجه في اي مجال سواء بتذاكر او سواء بتشتغل، فانت هتكون بتتعلم حاجات معينه. التعلم والمعامله بيجوا بالممارسه. وقت ما تبطل تتعلم، وقت ما تبطل تمارس حاجه معينه، للاسف عقلك بيصد. يعني هو بيبقى ماشي ازاي، انا بعمل الحاجه دي سواء تعليم سواء شغل، فطول ما انا بعملها انا قادر اعملها وقادر ازود عليها. لو انا وقفت اعملها عقلي بيريح، يعني خلينا نقول ان الفصل بتاع الشغل وبتاع التعلم ده بيريح شويه يعني. فلما اجي ارجع او لما اجي افكر ان انا ارجع، اول حاجه عقلك هيكون حابب الراحه، هيقول لك لا يا عم خش العب لك جيمين، خش العب اسهل حاجه، اسهل عليك حاجه بتفرز دوبامين سهل بسيط، فرحة لحظية، فانت هتميل للقرار ده. لكن المذاكرة او الشغل او ان انت تطور نفسك في اي حاجة هتكون عايزة ايه؟ هتكون عايزة ان انت تتعب نفسك، تشوف حاجات جديدة، تلزم نفسك كده. فاهمني؟ فده فكرة ان انت ايه، مش هتبقى في الصفر، هتبقى في السالب، لان انت هتبدأ تقاوم نفسك زيادة عن المقاومة العادية اصلا عشان ترجع الطريق اللي انت عاوز تمشي فيه. العالم الافتراضي اللي انت بتبقى عايش فيه وانت بتلعب، في ناس بصراحة بتبقى بتحاول تهرب من الواقع أصلا. بس خليني أقول لك، أيا كان مدة الهروب من الواقع، أيا كان الأسلوب، أيا كانت الطريقة، فأنت لو ما واجهتش الكلام ده، ما واجهتش الواقع، ما واجهتش مشاكلك، ما واجهتش أي حاجة حاصلة معاك، فأنت مشاكلك هتزيد، فأنت دنيتك هتعك أكتر. فالدنيا بص هتلاقيها لو هي مثلا عندك مشكلتين تلاتة هما اللي مخلينك عاوز تهرب، هتلاقيهم بقوا اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة. الإهمال في أي حاجة أو إن أنت تسيب أي حاجة كده لنفسها، الحاجة دي مش بتاكل نفسها وبتختفي، الحاجة دي بتاكل نفسها وبتبوظ أكتر. فأنت واجه الواقع اللي أنت هربان منه. عاوز تفك دماغك شوية ساعة ساعتين تلعب بتاع، ماشي مفيش مشكلة، لكن مش هروب تام. هو أنا مش عارف أنا طولت ولا لأ، بس خليني أقول يعني حاجة في الآخر هأكد عليها. أنا مش بقول لك ما تلعبش خالص، لأ العب عادي. أنا حاسس متكتف بس أنا بشرح بإيدي ماشي عشان انا مش بقولك ما تلعبش، العب عادي، ولكن حجم نفسك، اعرف الالعاب اتعملت ليه، اعرف انت بتلعب ليه. ما تخليش الالعاب هي اللي تتحكم فيك، حكم انت في وقتك وفي نفسك وفي اللعب اللي انت بتلعبه. واعرف ان انت يعني انت مهم عن كده يا اسطى. انت ما تتلخصش في ان انت مجرد لاعب، انا كشركة العاب او كمطورين العاب بستخدمك ان انت سواء تعلن عن اللعبه بتاعتي بشكل غير مباشر، ان انت مثلا تقول له فلان يلا نلعب كذا، تقول له مش عارف ايه حلوه اللعبه دي وبتاع مش عارف ايه، او ان انت مجرد واحد بيزود لي البلاي تايم، اللي هو اللعبه دي اتلعبت مليون ساعة، انت وانت وانا وكل الناس دي احنا اللي بنزود البلاي تايم بتاع اللعبة دي، واحنا مش مستفيدين حاجة، بل هم اللي مستفيدين حاجة. لو انا انفستيت التايم ده استثمرته في حاجة مفيدة صدقني احسن بجد. لان انت لما بتلعب، فالوقت اللي انت استثمرته هنا في اللعبة دي، تمام، مش انت اللي استفدت بيه، هو اللي استفاد بيه، صاحب اللعبة، مطور اللعبة.
انت بالنسبه لمطور اللعبه انت مجرد رقم، يعني انت مش حد هو بيحبه، هو حد بيحبك عشان انت بتفيدني. فاهمني؟ زي سواق الميكروباص لما بيشوف الشخص اللي على الارض ده مثلا 5 جنيه ولا 3 جنيه، فاهمني؟ هو كده، فانت بالنسبه له كده. وقتك مهم، اكبر نعمه ربنا انعمها علينا هي الوقت. فما تضيعش وقتك في حاجه مش بتعود عليك بالربح، سواء تعلم، سواء فلوس، سواء خبره. بس انا حاسس ان انا كنت في الفيديو ده شبه الصنم، بس انا حاسس ان الانجل بتاعت التصوير دي احسن. يعني ممكن بعد كده ارجع شويه لورا اكون بكلمك كده، بس مش عارف الصوت كده هيبقى كويس ولا لا. تمام. فبس اتمنى تكون استفدت. يعني انت عارف ان انا بدردش معاك، انت اخويا. تمام. وبحاول يعني بحاول يعني ما اخليش ان انت تقع في غلطه انا وقعت فيها يعني. بس كده. السلام عليكم. انا عايز ارجع بقى، حد يرجعني احسن اغرق. اوبا.